السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في هذا اللقاء المتجدد. اليوم شيء خارج عن العادة. عندي الثلاجة في هذا الحوض، المفروض تنزل مية. طبعا عملت للمنطقة هذه في بربيش هانا هو اللي مسؤول عن التنزيل، لكن للأسف ما قدرت أحل المشكلة، مع إني طفيت الثلاجة لفترة برضك نفس المشكلة. فاضطريت ان انا اروح على خليكم معاي، ان انا اروح انا على الفريزر. طبعا الثلاجة مليان فيها اغراض فمش هينفع اورجيكم، لكن هي بالمجمل بتقوم بتجميع المية في المنطقة اسفل شيء في الحوض. فقمت فكفكت الفريزر زي ما انتم شايفين. حنفرجيكم عملية التجميع ان شاء الله. طيب اذا بتلاحظوا انا ايش اكتشفنا، تمام، والمفروض ان انا استخدم التصوير بالطريقه الاخرى، لكن خلينا خلاص ما دام بدينا زي هيك خلينا زي هيك. طيب هاي زي ما انتم شايفين هذا المكان عباره عن كتله من الثلج. فهنا في عندنا نقطتين ممكن تكون خلل، ممكن يكون انه هو نتيجه البرد الشديد قام بالتجميع. في الفتره السابقه كان في الجو بارد جدا، فممكن يكون هو قام بالتجميع، ولأنه الكهرب الحمد لله الفترة اللي فاتت كانت كويسة فما كان يلحق الثلج يسيح. أو الشغلة الثانية في قطعة، لكن أنا صراحة أنا مش عارف، لأن أول مرة فتحت ثلاجة هذه النوع هذا. في أنواع أخرى فتحتها قبل هيك شفت اللي فيها. في شغلة ثانية ربما تكون في المنطقة هذه قطعة مسؤولة عن التسخين، عن تسخين لتسيح الثلج. طبعا انا حاليا هنا مش شايفها. حقوم بغلي ميه او جيب ميه سخنه وصبها على اللاب. يا اما الطريقه الثانيه ان نسيبها فتره طويله مطفيه، لكن انا بحبذ ان انا اسيحه انا، لانه انا محتاج تبريد تبع على ما يبدو هذه هي القطعه المسؤوله هنا. طيب بسيح وبنشوف سوا ان شاء الله. طيب زي ما انتم شايفين هنا هاي المية مجمعة، مش عارف اذا مبين ولا لا. مبين تمام. وانا هاي الثلاجة من تحت رفعت كل شيء فيها، لان انا حصب مية الحين هان على الثلج المنطقة هذه. طيب جبنا مية سخنة، خليكم معاي. طيب هاي صبينا مية سخنة على المنطقة هذه، والمية نزلت نفس ما بصير عندي. هذا دليل من البربيش اصلا لسه مسكر اللي في الخلف، بس انا بدي انظف كل المنطقة هذه. طيب خلينا نكمل. طيب زي ما انتم شايفين الحمد لله يعني امتلى مية. طبعا اعتذر انه طبعا وسخ، لانه هنا في سيخ. هذا النظام نظام تركي، وعلى ما يبدو مسيء، لأنه شايفين سيخ الماتور راجع جوا الحاضن هذا الخاص بالباء. فأنا خايف يعني أن أنا أقعد أطلع فيه، لأنه كمان حخبط في سيخ الماتور الجهة هذه. فأكتفي يعني هيك، مش مشكلة المنظر اللي انتم شايفينه يعني مش مشكلة. المهم أنا عندي إنه يعبي مية، وهذا دليل للحين انفتح البربيش الخاص، هاي البربيش الخاص بالمية. طيب خلينا نكمل نشوف من جوا. طبعا انا عبيت هذه مي سخنة، وفي الاول ما كانش شو اسمه. هاي اذا بتلاحظوا هاي الفتحة الخاصة بتنزيل الماء، مش عارف اذا مبينة عندكم ولا لا. هاي تمام. خليكم معي شوي. مرقت السوستة وطلعت من الجهة الطرف الآخر اللي احنا شفناه. خلاص معناته ايش الأمر تمام. طبعا أنا في البداية لما مرقت من الجهة الثانية كانت السوستة تقف عند المنطقة هذه، فاضطريت إن أنا أطلع، لقيت فيه تجميع ثلج واضحة يعني. تمام. طب الحين حنرجع نجمع الدوشة هذه هيك ونراقبها إن شاء الله. تكون المسألة بس فقط مسألة ثلج، مش مسألة مش مسألة
خلل يعني في القطعة الخاصة عن التسخين. بنلاحظ هنا انتبه انه في كبسات، يعني اثناء الكبس اثناء التركيب نكبسها كبس. تمام، يعني هاي ركبت اذا ملاحظين، وهنا في كبسات. تمام، هذا المروحة. نستكمل تركيب القطعة الثانية. طيب هذه القطعة الثانية زي ما انتم شايفين، حنيجي هنا في اللمبة هذه في لها كابل، قمت يعني وانا فكيته، فحنرجع نشبكه بعدين نكمل. طيب زي ما انتم شايفين هاي الكابل اللي كان، ايوه طبعا نتأكد انه يركب في الفرز تبعه، يعني في له فرز يركب فيه. تمام، توكل على الله. طيب خلينا نتأكد الحين إذا كانت الثلاجة شغالة ولا مش. طيب أنا شبكت الثلاجة عشان أتأكد إنه هل اللمبة مشبوكة صح أو لا. طبعا على ما يبدو إذا كانت مقلوبة ما بعرف إذا حتنحرق أو لا، لكن على العموم هي اشتغلت، الأمور تمام إن شاء الله. خلينا نرجع نفصلها ونكمل شغل. طيب نستكمل الحديث. لازم ننتبه قبل لما نفك هذا من هان، انتبه انه في هنا برغي كان مغطى مش واضح، وهنا في برغي، يعني هو كان هيك، فلازم تفك قطعة يعني اذا انت حاب تجرب لحالك يعني. على العموم هذا البرغي هنبدأ نجمعها ونستكمل نشوف كيف الشكل النهائي ان شاء الله. كان في فرز هان كبسناه زي هيك، وفي عندنا برغي هنا. توكل على الله. في عنا هذا فرزان نسحب سحب يعني. احنا بنيجي هيك حد ما يجينا البرغي عقبال البرغي. طبعا انا خزقتها اساس اقدر اطلع البرغي، هي بتكون قفل البرغي بالطريقه هذه بحيث انت ما يبين البرغي او ما يصدي او هيك، لكن انا اضطريت ان انا اشيله اساس اهرب. في عندنا القطعه الثانيه هاي تركبها هيك. في لسان هنا ماسكها ونتأكد انه هي عقبال البراغي. تقريبا هيك عقبال البراغي. في فرز هنا نلبس فيها هيك تقريبا ان شاء الله تمام.
كأنه براغي في السقف الآن فوق هيك. طبعا كالعادة لازم نزيد معك براغي. في برغي هو أصلا كان واقع بالغلط يعني، ففي برغي ثاني شكل الناس يراكم. طب الحمد لله تبين انه ما فيش براغي زايد، انا بس ناسي اشبك البيزل اللي وراه. لحد هنا هيك نكون خلصنا. يعطيكم العافية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.